بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. هو الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم رب العرش العظيم. هو الله الذي لا إله إلا هو رب العرش العظيم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العزيز الحكيم.